سلام بنات، غنتلاقاو في فيديو جديده هاد النهار. وبحال وعدتكم في لا فيديو نتاع الشهر اللي داز غنديروها نوبه في الشهر. هاد لا فيديو هادي برودوي فيني. غادي نبارطاجي معكم لي برودوي اللي ساليت انا هاد الشهر هذا. اي باش كيعجبني ندير هاد لا فيديو سكو كتخليني انا كانسانه كليلى انني نبدا ان برودوي نقول نو هذا خاصني نكملو باش يمكن لي نعطي الراي ديالي ليه وندير لكم هاد لا فيديو هادي. اي دوكو فريمون كنحل بزاف ديال لي برودوي في دقه وحده، كنبقى انا على حساب كانتي هاد النهار شوتي نغسل بهاد الصابون، غدا شوتي نغسل بهذا، بعدو خصني نغسل بهذا، كنبقى كنحل بزاف. حتى الروينه كتولي عندي بزاف. دوكو قلت اوكي سيت فواسي غادي نبدا تنسري البرودوي عاد نحلي منه. الوغ لي برودوي الاولى اللي غادي نبدا بهم اي سا قلت هاد بدا اول حاجه لي برودوي فيني اللي باغي ندير هاد النوبه هادي ما باغيهمش كو ماكياج، مي غنبقاو ندخلو فيهم لي كومبليمون اليمونتير. دونك اول حاجه غادي نبداو بلي كومبليمون اليمونتير اللي كنت كنعطي للبنات. دونك عندنا هاد لا مارك هادي ديال بيدياكيد. فايت لي وريتهم لكم جوبونس العام اللي داز وفايتكم شفتيهم قبل. كناخذ من عندهم دي غوم اللي هما سي دي فيتامين مي هما سو فورم دو غوم، فاطمه تاخذهم بالمعلقه وداكشي كامل. دونك هاد النوبه هادي خديت لهم تاع دي بروبيوتيك باسكو ديجا بعدا هادو فريمون زوينين بزاف. ما نعرفش نقول لكم شنو هو لي في اللي غيكون ديك الساعات، مي المهم فيتامينات كنعطيوهم للوليدات ديالنا ما فيها باس. عطيتهم هاد النوبه هادي بروبيوتيك باسكو ايناس عطيتها اون كور ديال لا جولي رويال. ملي جات لا رونتري سكولير مشيت دوزت واحد لا كوموند نتاع كلها فيتامين ملتي فيتامين ايمونيتي جو سي با كوا بور بوستي ليمونيتي. راكم عارفين في لي فيروس وهادشي دابا اللي كاين دابا سي كوم سا. المهم خاصنا نبوستيو ليمونيتي ديالنا. دونك ايناس درت لها هذا، دونك هادي كنديرها اون فوا باغ موا. دونك درتها في سبتمبر ودرتها دابا في اكتوبر. سي دي شوت فيها 5 ايام قرعات بحال هكا كتعطيها كتشربهم. اي ملاك هذاك مازال ما ساليناه، سي لا مارك نيت نتاع بيدياكيد. كاين ان سيرو نتاع لا جولي رويال حتى هو. بيان سور بالنسبه لا جولي رويال ولا الحاجه اللي فيها لا جولي رويال والبروبوليس الا كانوا وليداتكم عندهم لاليرجي ديال الربيع ولا لاليرجي ديال البولين، دونك ما خاصكمش تعطيوهم لهم سينون كيوليو اليرجيك كثر. دابا غادي ندوزو لي برودوي. اول برودوي اللي غنهضر لكم عليه واللي انا كيعجبني كنخدمو دائما وبزاف، حيت عندي مشكل ما فهمتش شكون منخاري. كيجي شي واحد كيحل كيقول اجي نعمر ونعاود نخرج نوبه في السيمانه، نجي ونقيه ونلقى ما يتنقى. بيان سور عرفتوني علاش كنهضر على لي بو نوار ولا لي بور اللي تيكونوا عندنا هنايا كيعمروا. هاد لا مارك هادي ديال بيوري، دونك عندهم دي باتش اللي كديرهم في المنخار اي فريمون كيزولوا. جربت بزاف ديال لي باتش شوف ملي غنقول لكم كيزولوا راه ماشي منخاركم غادي يتخوى كومبليتمون، راه غير داكشي اللي تيكون في الفوق هكاك باينين النقيقطات وداكشي كيزولوا. مي الا بغيتيو فريمون نيتواياج بروفوندور وانكم فريمون تخويو المنخار، ديك الساعات خاصكم ديروا زعما ديروا لا فابور ولا من بعد الحمام تجيو كتزولوا بديك لي بتي تروك. سي با واش فيت لي وريت لكم هنايا ولا لا، تقولوا واش وريت لكم هنايا ولا في انستغرام. دايوغ انستغرام ليلى الزاويه اوفيسيال. دونك كتجي اي كتزول. دونك هذا فريمون تكون ما فياش انني ندير ديك نيتواياج اون بروفوندور، مي كيبان لي هنايا منخاري عامر كنجي كنديرها زوينه. هاد لا فيديو هادي ما بغيتهاش تكون غير برودوي فيني، مي تكون اوسي فلوب ولا فافوري. راه ملي تيكون عندي فافوري كنقول لكم، ملي تيكون عندي فلوب ولا ان برودوي اللي ما خدمتوش لشي حاجه غادي نهضر لكم عليه. اي لا غادي نهضر لكم على هذا البرودوي هذا نتاع لونكوم. اي سي اون لوسيون بيرلي ليسونت اي ريبولبونت. لا تيكستور ما عجبتنيش، ريحتها زوينه. بحال دابا انا عندي اول حاجه اللي كتحبسني هي الريحه في لي برودوي، ريحتها زوينه. لو ماسك ديالها عجبني، مي هذه لا تيكستور ما عجبتنيش، كتبقى كتلصق وما خاصكش ديرها بالخطن، خاصك ديرها في يديك وديرها هكا وهكا. المهم فرانشمون هذا صافي كملت عام وانا حاله، حيت بيان سور راكم عارفين كو سو سوا ولا ماكياج خاصكم تريسبكتيو هاد لو سيني هذا. بحال قلت لكم عام كملتها وانا حلاها نخدمها شويه ونعاود نحبس، نخدمها شويه وعاود نحبس. دونك فريمون لا تيكستور ما خلاتنيش انني نساليها تو. من بعد غادي نجيو اوسي ان اوتر فلوب في لي برودوي، هو هذا ديال كلارانس. vous savez bien كلارانس سي اون مارك كو جادور. دايوغ سي لونكوم حتى هي كتعجبني، مي كاينين دي برودوي في اي مارك اللي كتعجبك كتلقى شي حاجه اللي ما كتعجبكش. اي منهم هذا. اي هذا سي لو بور كونترول. دونك هذا سي ان سيروم ريدكتور دو بور. دونك نورمالمون خدمتو غادي يجي اي غادي ينقصلك من المسامات اللي عندك محلولين في وجهك كو سو هنايا في المنخار وداكشي كامل. ملي كديرو
كيجيك ليفي مي انا جاني بحال اللي غادي ديرو قبل ما تماكيي باش ملي غندير الفون دو تان ما يبانوش ديك لي بور محلولين. جاني بحال ديال بينيفيت عرفتي وداك نتاع بينيفيت بور شي حاجه نتاع بينيفيت اي بان فحالو. il n'agit pas en profondeur, c'est juste surface qui est cachée, qui est floutée mais ماشي كيزول sur le long terme. Donc les pores ديالي مازالين. Et pour finir le dernier produit في les soins عندنا هاد le sérum ولا c'est un soin régénérant fondamental ديال بيودير. دونك حتى هذا مازال لي فيه شويه لقيت راسي انني ساعه 10 12 موا. بون سيغمون غادي يكون عجبني لانه بما انني وصلت انا سي غار زعما الا ما عجبنيش راني كنحبس بحال دابا نتوما شفتيو في هذه صافي راني حبست هنايا. هذا حتى هو راه سي لا مواتي طالع حد لهنا مي المهم ملي وصل لحد هذا كامل صافي دير راه زوين ويعجبني حتى هو كانت ريحته زوينه. اي سي ان سيروم مازال ريحته زوينه. C'est un sérum régénérant donc vraiment كيخلي لا بو هيدراتي وسورتو دابا البنات ملي ما يجي البرد ومني لو كليما كيتبدل والجو كيتبدل كنصحكم انكم دائما تانتيغريو دي سوان في لا روتين فيزاج ديالكم. هذا البرودوي هذا جو لادور. لا مارك ولا لا غام ميتيك اويل كامله زوينه كو سو سوا شامبوان ابري شامبوان ماسك ويل كاملين جربتهم وعاود جربتهم زوينه. سي اون مارك كي سي اون ويل كي ا باز دو لويل دارغون اي كتعطي ليك لي بوينت اوسي ما كيبقاوش ناشفين فريمون هادي واعره. خذوها بعينيكم مغمضين. غادي نبقاو في الشعر اوسي الا غادي ندوزو لا مارك ميرميد. دونك هذه لا مارك ولا لا غام اللي كنخدم لا ماشي لا غام لا مارك اللي كنخدم ليلي والايناس والملك. دونك انا كنالتيرني كندير هاد لا مارك هادي وكنالتيرني مع كيغاستاز لان شعري كيطيح. مي بحال دابا بالبنات هذه هي اللي كنخدم لهم فايت لي بريزونطيتها لكم ووريتها لكم بزاف النوبات. دونك سي اون مارك vegan qui n'est pas testé sur les animaux et surtout à base d'ingrédients naturels. Donc هذا هو l'après shampoing اللي كنت كنديرو الملك في لا فيديو نتاع لا روتين شوفو دو ملك اللي كنتو باقي ما شفتوها غنخليها لكم هنايا في الاي. دونك هذه اللي كنت كندير لها فريمون زوينه بزاف كيهيدراتي الشعر ما كيخليش الشعر ناشف اي كيغطي الشعر. دونك فوالا هذه زوينه. دابا غنهضرو ان بتي بو هيجين. دونك لو بيتي جيل دوش ديال لو بتي مارسيي ناري واش وريت لكم في لا فيديو اللي قبل وبا عرفت لا فيديو اللي قبل واش وريت لكم. المهم الا كنت وريت لكم ديزولي يمكن نعاود نوري لكم لان عجبني ومازال عندي واحد اخر في الستوك. جيل دوش اروماتيك بلي غروزاي اي مونط اي فريمون واحد الريحه فيه يا سلام فريمون ريحته غزاله بزاف. دايوغ ايناس يمكن عليك كتكب هكا في يديها كامله ياك كدير بزاف في يديك بنتي لي. دونك هذا فريمون زوين بزاف. اي سا سي اون نوفوتي اللي يلا خرجات عند لو بتي مارسيي. اون با باسي هيجين اي هيجين انتيم. راكم عارفين كو سوا كنتي مرا ولا مازال بنت ولا بنيته صغيره بحال بناتي خاص ان سافون ان سوان لافون دو بور لا بارتي انتيم ديالنا. دونك انا دوبوي دي زاني وانا كنخدم سافوريل كيطلع لي شويه في راسي مي عرفتني كنرجع له حيت هو ريحته هي اللي كنطوليريها بلوس. فوالا ريحته هي اللي كنطوليريها كتعجبني. دونك عندي ان شو ما بين روجي كافاياس وسافوريل. دونك هذا فريمون كنخدمو ليلي اي كاين حتى سافوريل بور انفون. دونك سا جو فو الكونساي لبنيتاتكم. نكملوا اخر حاجه باش كنيطويي لي بانسو ديالي. اي دايوغ ميم هاد الدار يلاه ايناس مسكينه مشات غسلت لي لي بانسو. دايوغ اي لادور ماشي مسكينه زعما حيت انا حقرت عليها مي هي كيعجبها انها تصوبهم. دونك كنغسلهم بهذا ديال بيوتي بلندر. الى تري نورمال صراحه زعما صافو با انكم تحطوا ديك الثمن باش تغسلوا بهم لي بيوتي بلندر ديالكم ولا لي بانسو بوف. دونك بوف زعما ديروا هذا ولا ديروا صابونه الحجره سا روفي اون ميم وخلاص. عاد لي بيوتي بلندر اي لي كوتون دي ماكيون كلكم ديروهم في هذاك بحال ان بتي ساشي en tissu وديروهم في لا ماشين ا لافي كيخرجوا 5 Et pour finir, la dernière partie de la vidéo ديالنا produit fini هما le maquillage. اول حاجه اللي غادي نبدا بها هو ولا هي هاد لا سيسي كريم ديال ايت كوزميتيكس. سمعت عليها بزاف كلشي كنتيقول واعره كوفرونس وداكشي كامل. جو فو الكونفيرم الي توب نيفو كوفرونس كدير شويه كتكوفري فريمون كتغطي مزيان الوجه. شنو ما يهمنيش فيها با ايكوتي اي حاجه غتجي وغادي تكوفري مزيان صافي دير غادي تخنق لي بور ديالك غادي تبوشيهم. دونك ابري يمكن يطلعوا لك حبيبات. جو سي با واش هي دايره لانها كوميدوجين ولا نون كوميدوجين مي
مي فوالا انا ملي كنت كنديرها اشاك فوا كيطلعوا لي شويه الحبيبه حيت كنحس بديك لي بور ديالي كيتخنقوا. دايرين فيها ان اس بي اف 50 دونك هذه نورمالمون كديريها وخاصك باش يشد لك الاس بي اف خاصك تعاوديه كل ساعتين. صوف كو حنايا ولا انا كنت كنديرها على حسب انها فون دو تان كنديرها اي فوالا كنخليها فوجي جو مي ماكي. دونك سكي ما ديرونجي سي ديك فول كافريج ديك التغطيه الكامله. ensuite غادي نوريكم هنايا دي زونتيسير اللي مالوغوزمون ما كملتهمش باسكو ما كنخدمش لي زونتيسير بزاف حيت دابا فات يلا درت واحد ان بتي تري هنايا في الماكياج ديالي وزودت لي تروك اللي مابقيتش كنخدم. مي ملي شفت هاد لي دو زونتيسير هادو قلت اوكي ما خدمتهم صافي با دير انهم ما زوينينش سي تو سامبلومون انا ما بقيتش كنماكيي لو تان ديالي ولي تري رار فاش غادي ندير ان فون دو تان اي ان انتيسير اي ان انتيسير. دايوغ هاد النهار راني دايره فول ميك اب مي فوالا سي تري رار ماشي دايما سورتو كو في الوقيته اللي كنت كندير انتيسير سيتي باش نغطي لي سيرن. راك كنعرف ملي كتكون صغير كتكون غير باغي تغطيه tu veux pas traiter en profondeur. مي بديت كنكبر شويه وكنعرف وليت نو ماشي غادي نجيو نغطي ولا عندي الحبوب غندير فون دو تان باش نغطيه ولا شعري ما نعرفتش طالع في السما غنمشي ندير له تانينو ولا غندير له كيراتين. نو شعري غندير له بان دوي وجهي غادي نتريتي لي سوان داكشي كامل. vous voyez ce que je veux dire. دونك ما بقيتش غاديه في المهم نداوي الحاجه من الدار. لي زونتيسير اللي عجبوني هما هادو ديال مايبلين ديال فيتمي زعما دابا حطيتهم لان تعداو 6 موا راه وريتكم ديك العيبان تاع 6 موا. مي دونك الا بغيت نعاود نشريهم بيان سور غادي نمشي نشريهم لانهم فريمون عاجبيني حطيتهم باسكو تعديت لا ديوري ديالهم. مي بحال دابا لونتيسير اللي ما غاديش نمشي نشري هو هذا ديال هدى بيوتي. دونك هذا زوين il est couvrant mais il est très couvrant pour هاد لابارتي هادي نتاع تحت عينيك اللي كتكون ايبر فراجيل فين داكشي كامل تخدم لها ان انتيسير بحال هكا. بور موا راه بحال اللي كنقول لي غير عافاكم اجيو تانستالاو. دونك هذا جاني ايبر ايبي. اون بليس دو سا ملي شريتو ما خديتش لا طانت ديالي حيت انا قلت ما غاديش نشري حتى غادي نمشي لسيفورا. مشيت لسيفورا ملي وصلت لسيفورا مشيت ديك النهار حيت خارجه دايره فول ميك اب دونك فريمون دايره انتيسير داكشي كامل وما قيستوش بقيت كندوفيني. قلت سيدي خديت اون كولور اللي جاتني مغلوقه دونك خديت لو كوكي دو اللي هي لا تانت نيميرو 14 ان دونك ما والماتنيش. مي فوالا دونك هذا نتاع هدى بيوتي فرانشمون انا ما عجبنيش. تقولوا لي نتوما الا فايت لكم جربتوه واش عجبكم ولا لا. مي انا جاني ايبر ايبي. مي هادو نتاع مايبلين فيت مي بور موا سي ان كود كور. دايوغ لي فيديو ديالي الاولى غتلقاوني كنت كنخدمهم كانوا تسالاو وعاود شريت داكشي كامل. دونك كانت هي هادي لا فيديو ديال هاد النهار فيديو برودوي فيني كنبارطاجي معكم فيها لي برودوي اللي عجبوني اللي ما عجبونيش اللي غنشري واللي ما غنعاودش نشري. اي جو كونساي كنصحكم اوطون كو كونسوماتور مستهلك قبل ما تشريو شي حاجه قلبوا عليها قراو شوفوا واش مزيانه ولا ما مزياناش افون دو فو لونسي كوم سا ما نلوحوش فليستنا في الزبل. اي بي فوالا جيسبر ان هاد لا فيديو تكون عجبتكم وهذا هو الهدف من هاد لا فيديو هادي. جو في دو غرو بيزو. ولا عجبتكم لا فيديو ما تنساوش انكم تخليو لي ان بيتي لايك كومونتير ça me fait que du plaisir et de me suivre sur Instagram aussi اللي تكون دائما حاضره فيه. باي باي.